تشيك، شلونك؟ صباح الخير. أنا اليوم مبسوط مبسوط. لماذا مبسوط؟ أول امبارح نشرت صورة قلت له حشد الشعبي دبي چاندوية. مو قصدها حشد الشعبي. أنا بعرف نعيم قاسم جحش معبى باترون، قلت راح يضرب أزرق. فجموع الزميرة كله دب چاندوية. كون الهدف جموعة نعيم قاسم. نعيم قاسم فهمت علي. روح الدرب أزرق قوم دب چاندوية هي جماعته. كل ما بقول لواحد دبي چاندوية ما بسمع كلمة، بعبي تيزو فشك. هاي نوتج. خلاص لما بقول لواحد دبي چاندوية، هون قيادة عليا عم بقلك دبي چاندوية. يعني دبي چاندوية أحسن ما عبي تيزي خردق. شيخ كبا دبي چاندوية. والله انت سورية، يعني لازم قلك دبي چاندوية 1000 مرة، عرفتي؟ مازلوم قلت له 1000 مرة دبي چاندوية. مو مشان شي، مشان مو عبا تيزو خردق. هلق انت كمان شيخ كبا. والله عبي، والله عزيم لعبي تيزو خردق. دبي چاندوية. والله دبي چاندوية زعلان عليك يعني. انت بدك خوزقي من الطرفين، من ورا ومن قدام. جماعة إيران بضربك، جماعة أزرق بضربك. نحن وين بدنا نخلصك؟ ما بنحسن خلصك، عرفتي؟ جماعة الزميرة، عرفتي إنه الدنيا دوارة؟ الخيورة لديك خيورين، خيور في تمك، خيور في تيزك، عرفتي؟ هلق موديل عندك، يا بحاربي يا بروح على البحر. من يومين قلت لك دبي چاندوية ما سمعتي كلمة. هلق لازم تتشكريني، بوسي ايدي هيك، قولي والله يا علم خالد انت معلم. قلت كلمة ذهب نحن مو سمعناها. معلم خوميني خروميني كنت عم موتع، قلت له دبي چاندوية مو دبي چاندوية. اجى الازرق ضربه، كان قاعد على سطوحة بكشو حمام. عم موتع وبكش حمام. قام ضربته صوري قتلته. ما سمعت مني، عرفتي؟ هلق انت نفس الشي، ما عم بسمع مني. حوسي دبي چاندوية. بكرة بدي انزل لك صورة دبي چاندوية.